لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت نقدم لكم واحد الماسك نتاع الشعر اللي تيوقف تساقط الشعر وتخلي الشعر حيوي، حيت غادي يكون فيه البيض، والبيض تيعطي البروتين للشعر، والبروتين تساعدو على انه يكون حيوي وهكا رطيطب وتيكون الملمس نتاعو ناعم. ومن طبيعة الحال مشروط الجماهير هي الزيت نتاع الثومه. الزيت نتاع الثومه اللي تتوقف التساقط نتاع الشعر. فهي صراحه ريحتها قاصحه شي شويه، ولكن ملي تطرقدها بالزيت تتنقص لها الجلد ديالها، ما تتبقاش مجهده. المهم نبداو على بركه الله. تندير بيضه بلديه، ياك تحتاجو بيضه بلديه، وتنديرو مع الزيت تقريبا 2 معالق تاع الزيت. انا مرقداها ما تتخطانيش، حيت هي صراحه زوينه. انا تستعملها جوج الحوايج للشعر وحتى على حساب البرد، على حساب الكحبه. المهم هادشي اللي عندنا في الماسك ديالنا، وتنحركو مزيان الماسك. دابا انا على حساب شوف المقادير على حساب الشعر نتاع كل وحده. انا عندي شعر قصير تندير بيضه وتقريبا 2 معالق نتاع الزيت نتاع الثومه. اللي عندها شعرها طويل دير 2 بيضات حتى 3 البيضات، ودير الثومه ودير زيت ديال الثومه. المهم 2 بيضات 4 المعالق نتاع الثومه اللي شعرها طويل. اللي شعرها قصير تدير 2 معالق نتاع الزيت نتاع الثومه وبيضه وحده بلديه. المهم تحركوا هكا مزيان. من بعد البنات ملي تنحركوا هاد المكونات مزيان تاع الماسك، تنشدو فوطه ولا كي بحال هادي تدير للشعر. تكون عندها هذا نتاعها، تنفزقوها مزيان في الماء سخون ياك، وتنديروها ملي تنديرو الماسك على الشعر تنديروها من فوق باش هذاك السخونيه تتفتح لنا المسامات وتدخل الماسك مزيان للجدر نتاع الشعره، وتكون مفعول اكثر، تتنفعل دغيا. المهم نتمنى تعجبكم الوصفه، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. باي باي. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.